ما يعرف النعمة يجفيها، مو ما يعرف النعمة يجفيها. احنا نعمتنا كبيرة، الله مطينا الحسين وصرنا من الخدام، ونعمة صرنا بزمان أهلنا ما حظوا بهيك نعمة. تدروني ولا؟ أهلنا ما حظوا بهيك نعمة. وين اكو قبل؟ إلا ما ندر أنه شاب بعمر 20 سنة، ب10 سنوات، 15 سنة، أكثر أقل، يصير من حضار مجلس أبي عبد الله ويبكي على أبي عبد الله. ايش قد نعمة كبيرة هاي. بس هاي ليه نشعر بيها؟ لما شنو؟ تروح. والما يحافظ عليها ياخذونها من عده. ترى اللي يبقى سرحان ويا الوادم، هذا هيك وذاك هيك، هم يقولوا له الطينه مالتنا، وانت شنو؟ اشتغل بمالتك بعد، ابقى مسيس. يحضر للرادود المجلس، هذا الرادود هيك وهيك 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 وهيك، ما عرف الترايح شنو، يحضر ما ادري على اي حال. فيا مولانا واحد خلي يلتفت لنفسه، الحسين عظيم، حسين ما ادري شو اعبر بعد، عظيم.